السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم، حياكم الله. اليوم راح نعمل التمرية في البيت. طبعا كل الأطفال الكبار والصغار يحبوا التمرية، فإحنا إذا عملناها في البيت راح نضمن مكوناتها وراح نعملها بطعم لذيذ كمان. شايفين تمريتنا كيف شكلها يفتح النفس. لا تنسوا اللي ما اشتركوا في قناتي يشتركوا فيها وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس وتنشروا فيديوهاتي عند أصدقائكم. شايفين التمرية كيف هشة جدا ومقرمشة وطعمها جدا لذيذ وأحلى كمان من اللي نشتريه من برا. لا تنسوا تنشروا فيديوهاتي عند أصدقائكم. يلا نشوف وصفتنا مع بعض. أول حاجة يا ريت كلنا نصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد. رح نحتاج في هذه الوصفة الخلاط. عندنا هنا 4 حبات من البيض، نضيف عليهم كوب من السكر. لازم الكوب اللي تستخدمي فيه السكر تعايري فيه السكر، تعايري فيه الزيت، نفس الكوب اللي تعايري فيه الدقيق كمان. ونضيف عليه كوب من الزيت، 4 حبات بيض وكوب سكر وكوب من الزيت. ونضيف عليهم كمان ملعقة صغيرة من الفانيليا. ولا ننسى كمان عندنا هنا رشة الملح. نخلط هذه المكونات كلها بالخلاط، نخلط إلين ما يذوب السكر وتمتزج كل المكونات مع بعض. الخليط صار عندنا جاهز. راح نحتاج عندنا في صحن نصب عليه الخليط اللي عندنا بهذه الطريقة. نصب عليه هنا عندنا ملعقتين حليب بودر اختياري، بس هي بتدي لبسكويت التمر طعم حلو. وكمان عندنا هنا 3 أكواب من الدقيق متعدد الاستعمالات. نسكب عندنا الدقيق ونسيب شوية. وعندنا كمان نص كوب من النشا اللي راح يديله هشاشة. ولا ننسى كمان الباكنج باودر. هنضيف تقريبا 3/4 الملعقة باكنج باودر. ونخلط هذه المكونات مع بعض. أنا أفضل إنه نخلطها مبدئيا بأي ملعقة عندك تكون خشب بهذه الطريقة علشان لا تلصق في يدنا. وبعدين نبدأ بعجنها إلين ما تختلط عندنا المكونات مع بعض. شايفين راح نحتاج إلى كمية الدقيق المتبقية عندنا. أنا قلت لكم عبارة عن 3 أكواب دقيق ونص كوب نشا. راح نشوف إذا احتجنا إن نزيد كمية الدقيق ولا اكتفينا بالمقادير اللي معانا. شايفين معايا العجينة لسه بتلصق ومحتاجة إلى شوية دقيق. أنا هنا عندي نص كوب دقيق احتياطي. طبعا أنا المقادير كلها بكتبها في صندوق الوصف عندكم، راح تحصلوا المقادير مكتوبة هناك. الآن نبدأ إن احنا نستخدم يدنا في هذه المرحلة. هنضيف ربع الكوب ونسيب الربع ونلم العجين مجرد لم وليس عجن، لأنه العجن راح يعمل عرق في العجينة وإحنا ما نحتاج هذا العرق في وصفتنا هذه. نحب البسكوت يطلع عندنا هش. نبدأ بالتقليب إلين ما تلم معنا العجينة وتكون عجينة ملساء وما تلصق في اليد. عجننا العجينة إلين ما حصلنا على هذا القوام. شايفين طرية وما تلصق في اليد. نلمها بهذه الطريقة
ونغطيها ونسيبها ترتاح علشان نقدر نشكلها. نغطيها ونتركها ترتاح. راح نحتاج الآن إلى تجهيز تمر. معنا معجون التمر، نحتاج إلى نص ملعقة منكهات. أنا هنا راح أنكهه بالقرفة، إذا ما تحب القرفة ممكن تستبعديها. كمان نطريه بشوية زيت، عندي شوية زيت، ونعجن إلين ما تطرى معانا وتصير عندنا جاهزة للتشكيل. شايفين طرينا العجينة حق التمر بهذا الشكل، أضفنا فيها الزيت تقريبا 3 ملاعق زيت كبار، وعجناها وصارت طرية معانا بهذه الطريقة بحيث إن احنا نقدر نشكلها. نجيب عندنا صحن ونبدأ بتشكيلها. ناخد كورة منها على حسب الحجم اللي احنا نحبه، ونبدأ. شايفين نشكله على شكل أصبع بهذا الشكل على حسب العجينة اللي راح نعملها. وبعدين نبططه بيدنا كده علشان نخليه يكون سميك شوية، وناخده ونحطه عندنا يكون جاهز للحشو بهذه الطريقة. نكمل كل الكمية بهذه الطريقة بحيث انه يكون معنا جاهز للتشكيل. العجينة سيبناها ترتاح ربع ساعة تقريبا علشان نبدأ بتشكيلها. طبعا الدقيق بيختلف من مكان إلى آخر، من نوعية إلى أخرى، فأنا هنا استخدمت عندي 4 أكواب ونص من الدقيق، فممكن تحتاج إلى 5 أكواب على حسب الدقيق اللي عندك إلى ما توصلي إلى هذه النتيجة. طيب، وفي كمان ممكن التمر، ممكن التمر تنكهيه بقرفة، ممكن بجوز الطيب، ممكن اللي تحبيه. ممكن تعجنيه بسمنة، ممكن بزبدة، على حسب الرغبة. أنا هنا أخذت قطعة من العجين، راح أرش رشة دقيق خفيفة علشان بس لا تلصق معايا العجينة بهذه الطريقة، وارجع أغطي العجينة اللي سبتها على جنب وأفرد بشكل طولي. شايفين العجينة علشان لا تلصق معايا، أفرد بشكل طولي بهذه الطريقة لين ما أحصل على هذا السمك. لا تكون رفيعة مرة ولا سميكة مرة. نساوي الأطراف، ناخد الزيادات بهذه الطريقة. طبعا تمرية طعمها لذيذ وأحلى 100 مرة من اللي نشتريه من برا. يكفي إن احنا عارفين إيش مكوناتها. نتأكد إنه العجينة عندنا ما لصقت علشان لما نيجي نشكلها. ناخد عندنا التمر اللي شكلناه بهذه الطريقة. شايفين؟ ونبدأ بلفه بهذا الشكل. نتأكد إنه الأطراف لاصقة. بهذه الطريقة. شايفين؟ ونبدأ وضروري تكون عندنا صينية الفرن جاهزة ومدهونة علشان نشكل ونقطع ونرص عليها.
أول حاجة راح ناخد الأطراف علشان نساويها، وبعدين راح نعمل الشكل اللي هو بالشوكة. شايفين معايا؟ نغرز الشوكة في العجينة بهذه الطريقة ونمشي. وبعدين نبدأ بتقطيع العجينة الحجم اللي تحبوه. طريقة سهلة جدا وبسيطة، وطعم التمرية رائع، بالذات الأطفال كلهم يحبوها. أنا عيالي يحبوها دايما ويطلبوها. نبدأ برصها في الصينية، شايفين؟ بهذا الشكل. ناخدها بهدوء. ممكن كمان تسهيل عملية خروجها بهذه الطريقة، شايفين؟ علشان لا يخرب معنا الشكل ويكون كويس ومضبوط. راح أكمل الكمية كلها بنفس الطريقة. ناخد قطعة من العجين كمان. هذه المرة راح أبدأ بإني أعمل الحركة هذه علشان أسهل علي عملية فردها، وأرش رشة دقيق بسيطة جدا. وأحاول إني أنا أفردها بإيدي. هاي طريقة غير الطريقة الأولى اللي عملتها، يا إنك تعملي هذه الطريقة يا الطريقة الثانية. شايفين معايا بهذه الطريقة. وناخد التمر اللي احنا جهزناه نحطه بالوسط، ونقطع الزيادة اللي عندنا هنا. ممكن نستخدمها كمان في عجينة، في تمر، في نحشيها بتمر تاني. ونبدأ إن احنا نقفل العجينة بالطريقة هذه. شايفين؟ بهذه الطريقة، شايفين؟ إلين ما نقفلها كلها كويس. ونفس الطريقة نبدأ ببرمها. وناخد الجهة هذه وبنفس الطريقة نغرز الشوكة في العجين ونمشي علشان نعمل شكل البسكويت. وبعدين نبدأ بتقطيعه الحجم اللي يناسبك. راح أكمل كل الكمية بنفس الطريقة، وندخلهم الفرن على درجة حرارة 180 إلين ما ياخدوا لون من تحت، ونحمرهم من فوق، وراح يكونوا عندنا جاهزين. التمرية عندنا صارت جاهزة. شايفين شكلها جميل ويفتح النفس، وطعمها كمان لذيذ. أتمنى إنكم تجربوا الوصفة وتستمتعوا بطعمها الرائع واللذيذ. يكفي إنكم عملتوها بيدكم وقدمتوها لأولادكم ولأهلكم. بالعافية عليكم. تعالوا نشوف قطعة منها. شايفين كيف حمرناها؟ شايفين كيف هشة؟ أتمنى إنكم تجربوا الوصفة. لا تنسوا اللي ما اشتركوا في قناتي يشتركوا فيها، وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس وتنشروا فيديوهاتي عند أصدقائكم علشان تستمر قناتي في التنزيل. أحبكم في الله. استودعكم الله في أمان الله.